خويا المغربي، اختي المغربيه، اقسم بالله العلي العظيم الى عيب وعار هادشي اللي راحنا نشوفه في الاسواق المغربيه. حنا ما تنسينا حتى شي حاجة على المعيشة ديال المغربي. خوتي العزاز، البطاطا 10 دراهم، المطيشه 10 دراهم، القوق 10 دراهم، عيب وعار. بالفعل احنا مع تحسين المستوى المعيشي ديال الفرد، ولكن ماشي على حساب الشعب المغربي. قادوا ريسانكم، الله يجازيكم بخير. حنا ما تنسيوناش بالافتتاح ديال الموندياليتو او بالكرة او فعلا حنا مع التنمية وحنا مع الرياضة تزيد لقدام، ولكن ما تنسيوناش على حوايجنا، راه نضرينا. الله يجازيكم بخير، ريقلوا رواحكم. بما ان البلاد بلاد فلاحيه، ما خصش هاد الاثمنه تكون في الاسواق المغربيه. الله يجازيكم المسؤولين، ريقلوا رواحكم.